ويا محلى التراث الفلسطيني والحجة الفلسطينية اللي موجودة معانا بتعمل مفتول. حجة كيف حالك؟ الحمد لله بدنا سلام. شو أخبارك؟ والله الحمد لله. تعرفينا عليك البركة إيش؟ والله إيش الاسم؟ حسب نعيم أحمد إبراهيم طميز أبو سعد. يعطيك الصحة يا رب. شو بتعمل يا حجة؟ مفتول. مفتول؟ قديش لك بتشتغلي في هذا المفتول؟ والله لزمان بيجي 10 سنين. 10 سنين. طب هو يعني في تراثنا المفتول؟ كيف بتعمليه؟ كيف بتشتغلي فيه؟ جريش وطحين، جري برغل وجري وطحين. حلو كثير. وبسويها حتى بالجري. طيب لانه اليوم يوم التراث الفلسطيني، شو بتحكي للناس اللي بيشوفونا من خارج فلسطين عن التراث الفلسطيني؟ تحبي فلسطين؟ شيء ما بنحب، بنموت عليه. بحب فلسطين. الله يعطيك العافية يا رب. الله ينصرك. شكرا يا حجة، يعطيك الصحة. قديش العمر؟ والله العمر طايح بال80. قديش؟ طايح بال80. 80. الله يعطيك الصحة، كلهم بيشجعوك قاعدين يا حجة، شوفي هيهم كلهم بيشجعوك بقول لك إن شاء الله الله يعطيك الصحة يا رب. يا رب، شكرا جزيلا. سلمكم ربنا من عواه الدنيا الله. يا رب يا رب، شكرا. سلمكم يحفظكم ربنا إن شاء الله.